بونجور البنات، اليوم جبت لكم الماتيريال المبتدئات. الوحده هذا وين حبيت تبدا لي زونغل، جبت لكم الماتيريال نيسيسير اللي لازم يكون. الحاجه الاولى لازم يكون عندنا ديزانفيكتون. انا نسبق بهذا ديزانفيكتون تمسح به لا كليونت يديها، ونمسح تاني انا يديها قبل ما ندير لي كون. الحاجه الاولى انا نستعمل هدايا. لا دوزيام شوز كاين ديزانفيكتون هدايا كلينر، تحب تشيليزي هكا بالكوطون. باغ اكزومبل تشدي الكوطون هكذايا، تشدي هديه تحليها، تكوني عمرتيها ديجا فيها وتوتيليزيه. فوالا راني منحيه هدايا باش ندير لكم فيديو توتيليزيه هكذايا. هذه الحاجه الاولى. فوالا ديزانفيكتور ديزانفيكتون هدايا كلينر اي تو. انا جوتيليز تاع اونغل 24 اللي سوبر بيان و جو تروف لا مارك اللي سوبر بيان اوسي. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه اللي نبداو بها توجور لازم اللي تبوسي به لي كوتيكول تاعك. انا عندي هديه جوتيليز هديه. وكاين تاني حاجه واحده اخرى، هذه كاينه هذه كل واحد واش حاب يوتيليزي. انا نوتيليزي هذه، نوتيليزي هذه ما عندي لاباراي دوك نوريها لكم البنات. هادو ما الوحده هذا وين حبيت تبدا، هادو لي دو سي نيسيسير. نزيدو تاني كاين هادوما ومن بعد كتنحي طلعي لي كوتيكول تاعك سي بون يكون لونغل بيان. هادي باش تخدمي تري تري بيان لونغ تاعك لي ليم. هادي فيها 180 100 تشيليزيها. كاين هادي انا نتشيليزيها، وتاني هادي لا مارك اونغل 24. كاين هادي تاني نتشيليزي ليم بانان. كاين تاني هادي 100 وهادي 180. بون هادي 180 وهادي 100. عندي هادي. كاين تاني هادية ليم دروات 100 et 180. نتشيليزي هاد لي دو. بون هذا اللي ما نستعملو لافان اللي هو 600 3000، هذا نستعملو في لافان كامل. عندنا هادو هما تاني. ديدي تخدمي الطفر تاعك بيان سي بون. استعملنا كامل هادو هما. تجي انا واش ندير مور ما ندير هدايا، نجبد لي كابسول تاوعي. انا عندي هذا هما، وعندي هديه سي ترانسبارون، هذه ايسوي ناتوريل. وعندي تاني هاد لي كابسول اللي عجبوني بزاف تاع اونغل 24. ديري تحكمي ديري تلصقي بروميير لا دوزيام شوز تاني لازم تكون عندك الكول. عندي الكول تاع اونغل 24 مع لا كابسول، نستعملهم لي دو ونلصقهم في الطفر. من بعد ما ندير الطفار فوق، ندير لي زونغ لي كابسول تاوعي فوق الطفار، لازم لي تاني اللي قطعوا به. بون انا نهضروا بصفه مبسطه، مانيش حابه نستعمل اسماوات. بون باين بلي مقص يتقطع به، تقطعي به طفار، ديري لا فورم تاعك. كي ديري لا فورم تاعك كل وحده واش تحاب. دوك نوريكم لي فورم. تحبوا ندير لكم فيديو تاع لي فورم ندير لكم، يا باتوشي. كاين لي فورم كل واحد واش يحب لي فورم تاعو. كاين لي فورم ليسونسيال تقطعيه لا لونغ اللي حبتها وديري لي فورم تاعك. وباش ديري لي فورم تاعك بيان تعاودي تولي بالليم، وراكي تليمي حتى تلحقي لا فورم اللي حبتها. مور ما ندير لي كابسول تاعي ونقطعهم، انا نوتيليزي هاد لي دو، هادو لي دو تاع اونغل 24. انا نوتيليزي هذا في الاول نايل بريب، ابري نوتيليزي برايمر. هذا نايل بريب كي نقولوا حنا تلمي الطفر بيان اي تو، نحيلو كاع هذيك لا بلاك اللي تبريدي تاعو اي تو. ومن بعديكا تكوني نسيتي كشعفسه ولا ما ليميتيهاش بيان، ايبا هذا نايل بريب باش ما يصرالكش ديكولمون في الجل تاعك ابري ما ديريه. برايمر كاين برايمر اسيد، كاين لي سون اسيد، سا ديبون كل واحد باش يحب يخدم. ليسونسيال هاد لي دو الا كنتي حديري كابس، كنتي حديري كنتي حديري لي زونغ تاعك اون جيل، هاد لي دو سي اوبليجي. ميم انا هادو لي دو نستعملهم ميم كي ندير سيمي بيرمانون تاعي. اي ابري ما نديرو هادوما انا نستعملهم لي دو. اي ابري جو باس، انا نهضر لكم زعما لي زونغ اون جيل. جو باس بروميير شوز برايمر، توجور لازم تكون كوش تاع برايمر في لونغل تاعك. انا شتيليز هدايا جو لي تروفي سوبر بيان مالغري جو لي اشتيها علي اكسبريس، مي ستو مليح
فوالا ستو مليحيتو بان تشوتيليزي هدايا برايمر ديري كوش منو رقيقه اي ابخي اون باس ديريه في لا لامب تاعك لي سي اوبليجي دوك نهضروا عليهم لي نورمالمون نهضروا عليها دوكا مي سي با اوبليجي اتون نحيوها من لا بريز باش نوريها لكم ديريكتومون فوالا لا لامب تاعي هذه هي بون ما كاش حاجه كما نقولوا سيمي بارمانون جل لا ريزين تقدر تنشف غير بالهواء مي جل سيمي بارمانون البرايمر تاعنا اي حاجه في اللي هي اون جل ما تقدرش تنشف بلا لا لامب تاعنا سي اوبليجي هذه الحاجه الاولى اي ابري قلنا مور ما نديرو البرايمر تاعنا اون باس لا كوش تاع الجل انا شتيليز هدايا تاني تاع اونغل 24 ستو بيان عجبني دوك نوريكم لا تيكستور تاعو عجبتني جو ترافاي افيك je trouve il est super bien aussi voilà ماشي هذاك الجل اللي ما تقدريش تخدمي به وماشي كيما حنا نقولوا يابس ماشي خفيف ما تقدريش ماشي تاع اللي يسيح وحده ولا شايد روحو il est bien هذايا كاين كل واحد كيفاش انا ان فيت كي ندير كابسول سا ديبون لا كليونت سا ديبون لا كولور اللي حبتها كاين اللي يحبوا بيبي بومر كاين تاع بيبي بومر هذايا ميك اب جل اللي هو يجي لا كولور تاعو هذه هي لا كولور تاعو يا ابري ميم جل تاعو واحد اخر ما نوتيليزيش في هذا الاولاني اللي وريت لكم الجل تاعو هذا هو يجي ميلكي جل يجي جور كيما الحليب هذايا اي ابري عندنا تاني فيه هذايا اللي يجي بلون هذا هو وعندنا تاني فيه جل دو فينيسيون كاين جل فينيسيون كاين فيرني فينيسيون سا ديبون انا في البيبي بومر جوتيليز جل فينيسيون فوالا يا ابري واش يزيد يلزم لكم من بعد ما ديروا لا فورم تاعكم وتكونوا عجبتكم ايتو توجور تعاودوا تجوزوا بالليم باش تكونوا تكونفيرمي وكاع باللي راكم عجبتكم لا فورم ايتو ندير لا باس تاعي قبل ما ندير فيرني سيمي بيرمانون ندير لا باس تاعي يا ابري ما ندير لا باس تاعي جابليك لا كولور اللي عندي بزاف انا لي كولور اللي هاهم عندي بزاف لي كولور ايتو عندي تاني واحده اخرى عندي لي بو فيهم دي كولور ايتو سا ديبون نتوما واش تحبوا تشيليزي وكاين اللي يوتيليزي غير فيرني نورمال كاين اللي تحب فيرني سيمي بيرمانون ليسونسيال عندكم لا باس توجور تشيليزيوها هاديه اي ابري كي تابليكي لا كولور تشيليزي توب كوت اللي هو توجور هو اللي يعطي لا بريونس كاين هدايا وكاين هدايا هذا الي مات وهدايا فيه لا بريون يبغي فوالا وما عادش يلزمنا تاني بون توجور عندنا هادوما لي نيسيسير لي بانسون تاعنا هذا نو هذايا سي ان ويل هيدراتون كيكمل ندير به هادو هما لي بانسو انا نستعمل هذا دي فوا الجل تاعي نابليكيه بهذا دي فوا نابليكيه بهذا سا ديبون كاين كولور نابليكيها بهذا البانسو وهادو هما نايل ارت تحبي ديسيني كشافساو منا عندي بزاف لي بانسو ما حبيتش نوريهم لكم كامل مي ليسونسيال باش تديو غير جوست ايدي اللي هي هادوما لي بانسو اللي نقدروا نستعملوهم وكاين بانسو تاني واحد اخر اللي نستعملوه لا ريزين واش حبيتوا البنات زيدوا سقسوني في لي كومونتير ندير لكم فيديو على حسب واش راكم حابين تعرفوا انا اون فات عندي هادوما عندي بواط تاني هديه تقدر تقولي فيها كلش اللي نقدر نستعملها فيها لي كوبونك فيها هدايا فيها تاني مقاس فيها واش حبيت نستعملها دي فوا نستعمل هدايا دي فوا نستعمل اي حاجه كاين اون فات هادو صوالح تاع لابو مي كاين سي صوالح تاع لي زونغل فوالا اي ابري نكملوا خدمتنا هيتو توجور لازم كي توجور تعاودي تستعملي هدايا ديزافيكتون كلينر انا نديرو دي فوا في لي بواط هكا عندي تاني واحد لاباط جايه كي القرعه تاع الريحه جوغ تفشفش ابا سي سا
تستعمليها بالقطن ولا تستعمليها. وهذا تاني لازم يكون عندك. هذا كي تخدمي كي تنحي هذاك الفتات، نهضروك شغل بلي ديتاي، كي تنحي هذاك الفتات باه تعاودي تنحي به هذا تجوزي به، وكي تكملي كامل شغل هذا يساعدك باش نحي لك الحاجه الكبيره اللي هي هذاك الفتات. يلزمكم تاني قطن اللي هي سا ديبون كل واحد باش يحب لي مارك. انا نشري توجور لا مارك انجل 24 اللي هي الي سوبر بيان، جو تروف الي سوبر بيان. نزيد نوري لكم هادوما الوحده مبتدئه فوالا. وكاين تاني عندي هذا، انا نخدم بهذه لاباراي. هذه لاباراي فيها اللي حبيتي تشوتيليزيهم باش تزيدي تخدمي لونغل بيان. مي هادوما لازم كي تكوني بروفيسيونيل باش تخدمي بيهم، باسكو لو كان ما تستعمليهمش بيان اي بان تقيسي طفر تقدري تجرحي لا كليونط. فوالا نوتيليزي هاديه كيما حبيتو. زيدوا قولوا لي في لي كومونتير واش راكم حابين تعرفوا. نزيد نوري لكم لا لامب توجور. لا لامب توجور لازم تكون سينو الا ما كانش كاينه لا لامب ما يقدرش ينشف لك الجل تاعك وما تقدرش ينشف لك لا كولور تاع سيمي بارمانون. توجور لازم تاني كي تمسح يدها بالديزانفيكتون اللي عندي هذا اون جيل توجور لازم باش تمسح يديها هيتو. فوالا البنات واش حبيتو تزيدوا تعرفوا زيدوا قولوا لي. نخلي لكم لي كومونتير، تخليو لي في لي كومونتير واش راكم حابين تعرفوا وانا نزيد ندير لكم لي فيديو. سالو البنات، تهلاو لي في روحكم.